أنس الذهبي، أستاذة علوم حاسوب وخبيرة لدى مايكروسوفت لسنة 2020 2021، master trainer لسنة 2021 2022. مرحبا بكم في سلسلة فيديوهات للترشح في لقب معلم مجدد خبير لدى مايكروسوفت لسنة 2021 2022. حتى توا شفنا كيفاش نعمروا ال self nomination نتاعنا، les informations اللي لازمنا نحطوهم ونجاوبوا عليهم في المرحلة الاولى والمرحلة الثانيه. توقفنا عند المرحلة الثانية في زوز روابط مهمين على الاخر، اللي هما الترانسكريبت اللي هو ال parcours نتاعك اللي عملته في ال Microsoft Educator Center هذايا، وال learn.microsoft، Microsoft Learn هذايا تشوفوه ان شاء الله في الفيديو اللي من بعد. باش نشوفوا كيفاش نتحصلوا على الرابط هذا. مرحبا بكم معنا في سلسلة الفيديوهات هذه. نمشيو بصفة مباشرة ال Microsoft Educator Center، باش ندخلوا لهنا لل mon profil، يعني mon profil. في mon profil عندك لهنا سلسلة les badges و les certificats اللي خدمتهم واللي تحصلت عليهم في ال plateforme Centre pour les enseignants. تمشي تعمل افيشي لي ترانسكريبسيون، لهنا افيشي لي ترانسكريبسيون باش يحل لك un fichier PDF في l'historique نتاعك الكل، les badges نتاعك الكل، les certificats نتاعك الكل اللي تحصلت عليهم بالتوقيت، بالعنوان نتاعها، بال date نتاعها، بكل شيء. d'accord. هنا شنو باش تعمل بالضبط؟ هنا بالطبيعة الترانسكريبت هذايا باش تحاول تسجلو عندك في l'ordinateur، تعمل enregistrer. شفتو c'est un fichier PDF، d'accord، واسمه ترانسكريبت، داكوغ. دونك احنا باش نحطو نخليه في download، message نجبدو من بعد من غاديكا. voilà، هنا باش يصير ال téléchargement نتاع الفيشي ترانسكريبت عندي في ال PC نتاعي. شنو نعمل من بعد؟ نمشي l'office www.microsoft.com، l'Office 365. هنا باش نحطو ال fichier نتاعنا في ال Drive نتاع اللي في ال compte نتاعنا اللي احنا عاملين بيه nomination، والا اذا كان ماهوش ال compte تربيه تنجموا تستعملوا compte تربيه. باش تجيو لهنا باش تعملوا لهنا، يا اما باش تعملوا un nouveau dossier والا باش تعملوا charger، c'est à vous de voir. donc نجم نعمل nouveau dossier هنا نسميه مثلا ترانسكريبت. ترانسكريبت نعمل créer، ومن بعد كيف نعمل ترانسكريبت نجي لهنا نحل هذايا ونعمل هنا charger fichier. charger fichier شنو باش تعمل لي؟ لهنا باش نمشي ل downloads، فين انا عملت ال téléchargement تاع الترانسكريبت نتاعي، باش نعمل download. voilà، هذا هو الفيشي ترانسكريبت نتاعي. donc je vais cliquer لهنا ونعمل open. بالطبيعة automatiquement il va être chargé عندك لهنا في ال dossier نتاعك. voilà، هذا هو le fichier transcript نتاعي، d'accord. donc في ال mes fichiers عندي un dossier اسمه ترانسكريبت، d'accord. باهي، الترانسكريبت هذايا باش نعمل هكا، باش نكوشيها، باش نعمل لنا، باش نحاول نمشي نعمل partager. Alors هنا كي باش نعمل partager باش يقول لي toute personne disposant du lien peut modifier le contenu. لا، مش هذايا اللي حاجتي بيه، انا حاجتي انه اللي مش يشوف الترانسكريبت حاجتي بيه، donc معناتها il peut pas modifier، ما حاجتيش يعني modification. donc هنا paramètres du lien، toute personne ayant autorisé modification، non، je vais pas autoriser la modification، d'accord. ما حاجتيش بال autorisation de modification، حاجتي باش يشوف هكا. donc لهنا يا اما نبارتاجي مع mail معين والا je vais copier le lien. هنا حاجتي بال lien، باش نعمل copier le lien، و normalement نمشي وين عملت ال nomination نتاعي لهنا ونجي نعمل coller لهنا، d'accord. باش نتاكد انه ال lien نتاعي يخدم، نمشي لهنا نحل navigation privée. D'accord, مهم على الاخر l'étape هذيا. نحط ال lien هذاك ونشوف يلندرا يتحلي ولا ما يتحليش. اذا كان تحل ما فماش مشكل، يعني خدمتي صحيحه. D'accord, merci et à la prochaine.